كان إسلام أبي بكر وليد رحلة طويلة في البحث عن الدين الذي يراه الحق، والذي ينسجم برأيه مع الفطرة السليمة ويلبي رغباتها. وقد كان بحكم عمله التجاري كثير الأسفار، قطع الفيافي والصحاري والمدن والقرى في الجزيرة العربية، وتنقل من شمالها إلى جنوبها ومن شرقها إلى غربها. واتصل اتصالا وثيقا بأصحاب الديانات المختلفة وخاصة النصرانية. قد حدث أبو بكر عن ذلك فقال: كنت جالسا بفناء الكعبة، وكان زيد بن عمرو بن نفيل قاعدا، ومر أمية بن أبي الصلت فقال: كيف أصبحت يا باغي الخير؟ قال: بخير. قال: وهل وجدت؟ قال: لا. فقال: كل دين يوم القيامة إلا ما مضى في الحنيفية بور. أما إن هذا النبي الذي ينتظر منا أو منكم، يقول أبو بكر، ولم أكن سمعت قبل ذلك بنبي ينتظر ويبعث. فخرجت أريد ورقة بن نوفل، وكان كثير النظر إلى السماء، كثير همهمة الصدر. استوقفته ثم قصصت عليه الحديث فقال: نعم يا ابن أخي، إنا أهل الكتب والعلوم. ألا إن هذا النبي الذي ينتظر من أوسط العرب نسبا، ولي علم بالنسب، وقومك أوسط العرب نسبا. قلت: يا عم، وما يقول النبي؟ قال: يقول ما قيل له، إلا أنه لا يظلم ولا يظلم ولا يظالم. فلما بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم آمنت به وصدقته. وقد كان أبو بكر يعرف النبي محمدا صلى الله عليه وسلم معرفة عميقة في الجاهلية، وكانت الصلة بينهما قوية. وقد ذكر ابن إسحاق وغيره أنه كان صاحب النبي محمد قبل البعثة، وكان يعلم من صدقه وأمانته وحسن سجيته وكرم أخلاقه ما يمنعه من الكذب على الناس. قال ابن إسحاق: ثم إن أبا بكر الصديق لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أحق ما تقول قريش يا محمد من تركك آلهتنا وتسفيهك عقولنا وتكفيرك آبائنا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلى، إني رسول الله ونبيه، بعثني لأبلغ رسالته وأدعوك إلى الله بالحق، ووالله إنه للحق. أدعوك يا أبا بكر إلى الله وحده لا شريك له، ولا تعبد غيره، والموالاة على طاعته. وقرأ عليه القرآن، فلم يقر ولم ينكر، فأسلم وكفر بالأصنام وخلع الأنداد وأقر بحق الإسلام. ورجع أبو بكر وهو مؤمن مصدق. وقد روي عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما دعوت أحدا إلى الإسلام إلا كانت عنده كبوة وتردد ونظر، إلا أبا بكر، ما عكم عنه حين ذكرته ولا تردد فيه. كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله بعثني إليكم فقلتم كذب. وقال أبو بكر: صدق، وواساني بنفسه وماله، فهل أنتم تارك لي صاحبي؟ فكان أبو بكر أول من أسلم من الرجال الأحرار، وبذلك قال إبراهيم النخعي، حسان بن ثابت، وابن عباس، وأسماء بنت أبي بكر، ومحمد بن سيرين، وهو المشهور عن جمهور أهل السنة. وروى الإمام أحمد ومحمد بن ماجه عن ابن مسعود أنه قال: أول من أظهر الإسلام 7: رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأبو بكر، وعمار، وأمه سمية، وصهيب، وبلال، والمقداد. فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم فمنعه الله بعمه، وأما أبو بكر منعه الله بقومه، وأما سائرهم فأخذهم المشركون فألبسوهم أضرع الحديد وسهروهم في الشمس.
قد جمع الإمام أبو حنيفة بين الأقوال المختلفة في ذكر أول من أسلم بأن أول من أسلم من الرجال الأحرار أبو بكر، ومن النساء خديجة بنت خويلد، ومن الموالي زيد بن حارثة، ومن الغلمان علي بن أبي طالب. ويقال أن أبا بكر أول من صلى مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. عن زيد بن أرقم أنه قال: أول من صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق. وعندما أسلم أبو بكر سر النبي محمد سرورا كبيرا. عن السيدة عائشة أنها قالت: خرج أبو بكر يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان له صديقا في الجاهلية، فلقيه فقال: يا أبا القاسم، فقدت من مجالس قومك واتهموك بالعيب لآبائها وأمهاتها. فقال رسول الله: إني رسول الله أدعوك إلى الله. فلما فرغ كلامه أسلم أبو بكر، انطلق عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما بين الأخشبين أحد أكثر سرورا منه بإسلام أبي بكر. بعد إسلام أبي بكر بدأ يدعو إلى الإسلام من وثق به من قومه ممن يغشاه ويجلس إليه، فأسلم على يديه الزبير بن العوام، وعثمان بن عفان، وطلحة بن عبيد الله، وسعد بن أبي وقاص، وعبد الرحمن بن عوف. فانطلقوا إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومعهم أبو بكر، وعرض عليهم الإسلام، وقرأ عليهم القرآن، وأنبأهم بحق الإسلام فآمنوا. ثم جاء بعثمان بن مضغون، وأبي عبيدة بن الجراح، وأبي سلمة بن عبد الأسد، والأرقم بن أبي الأرقم، فأسلموا، كما دعا أبو بكر أسرته وعائلته. فأسلمت بناته أسماء وعائشة، وابنه عبد الله، وزوجته أم رومان، وخادمة عامر بن فهيرة. ولما اجتمع أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكانوا 38 رجلا، ألح أبو بكر على النبي في الظهور، فقال: يا أبا بكر، إنا قليل. لم يزل أبو بكر يلح حتى ظهر الرسول، تفرق المسلمون في نواحي المسجد، كل رجل في عشيرته. وقام أبو بكر في الناس خطيبا والرسول جالس، كان أول خطيب دعا إلى الإسلام. وثار المشركون على أبي بكر وعلى المسلمين، فضربوه في نواحي المسجد ضربا شديدا، ووطئ أبو بكر وضرب ضربا شديدا. ودنا منه عتبة بن ربيعة، فجعل يضربه بنعلين مخصوفتين ويحرفهما لوجهه، ونزل على بطن أبي بكر حتى ما يعرف وجهه من أنفه. وجاءت بنو تيم يتعادون، فأجلت المشركون عن أبي بكر، وحملت بنو تيم أبا بكر في ثوب حتى أدخلوه منزله ولا يشكون في موته. ثم رجعت بنو تيم فدخلوا المسجد وقالوا: والله لئن مات أبو بكر لنقتلن عتبة بن ربيعة. فرجعوا إلى أبي بكر، فجعل أبو قحافة وبنو تيم يكلمون أبا بكر حتى أجاب. تكلم آخر النهار فقال: ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وقالوا لأمه أم الخير: انظري أن تطعميه شيئا أو تسقيه إياه. لما خلت به ألحت عليه، جعل يقول: ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وقالت: والله ما لي علم بصاحبه. فقال: اذهبي إلى أم جميل بنت الخطاب فاسأليها عنه. خرجت حتى جاءت أم جميل، وكانت تخفي إسلامها. قالت: إن أبا بكر يسألك عن محمد بن عبد الله. قالت:
ما أعرف أبا بكر ولا محمد بن عبد الله، إن كنت تحبين أن أذهب معك إلى ابنك؟ قالت نعم. ومضت معها حتى وجدت أبا بكر صريعا ضنقا. أذنت أم جميل وأعلنت بالصياح وقالت: والله إن قوما نالوا منك، أهل فسق وكفر، إنني لأرجو أن ينتقم الله منهم. قال: فما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت: هذه أمك تسمع. قال: فلا شيء عليك منها. قالت: سالم صالح. قال: أين هو؟ قالت: في دار الأرقم. قال: فإن لله علي ألا أذوق طعاما ولا أشرب شرابا وآتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأمهلتا حتى إذا هدأت الرجل وسكن الناس خرجتا به يتكئ عليهما، حتى أدخلتاه على الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، فأكب عليه الرسول فقبله، وأكب عليه المسلمون، ورق له الرسول محمد رقة شديدة. قال أبو بكر: بأبي وأمي يا رسول الله، ليس بي بأس إلا ما نال الفاسق من وجهي، وهذه أمي برة بولدها، وأنت مبارك، فادعها إلى الله، وادع الله لها، عسى الله أن يستنقذها بك من النار. فدعا لها النبي محمد ودعاها إلى الله فأسلمت. تضاعف أذى المشركين للرسول محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه عن انتشار الدعوة الإسلامية في مكة، وخاصة في معاملة المستضعفين من المسلمين. وقد تعرض بلال بن رباح لعذاب عظيم، لم يكن له ظهر يسنده، ولا عشيرة تحميه، ولا سيوف تدود عنه. فعندما علم سيده أمية بن خلف بأنه أسلم، راح يهدده تارة ويغريه تارة أخرى، فأبى بلال أن يترك الإسلام. فحنق عليه أمية بن خلف، وقرر أن يعذبه عذابا شديدا، وأخرجه إلى الشمس الظهيرة في الصحراء بعد أن منع عنه الطعام والشراب يوما وليلة، ثم ألقاه على ظهره فوق الرمال المحرقة الملتهبة، ثم أمر غلمانه فحملوا صخرة عظيمة وضعوها فوق صدر بلال وهو مقيد اليدين، ثم قال له: لا تزال هكذا حتى تموت أو تكفر بمحمد وتعبد اللات والعزى. أجاب بلال: أحد أحد. وبقي أمية بن خلف مدة وهو يعذب بلالا بتلك الطريقة البشعة. عندما علم أبو بكر بذلك قصد موقع التعذيب، وفاوض أمية بن خلف وقال له: ألا تتقي الله في هذا المسكين؟ حتى متى؟ قال: أنت أفسدته فأنقذه مما ترى. قال أبو بكر: أفعل، عندي غلام أسود أجلد منه وأقوى على دينك، أعطيكه به. قال: قد قبلت. فقال: هو لك. فأعطاه أبو بكر غلامه ذلك وأخذه فأعتقه. وفي رواية أخرى: اشتراه بسبع أواق أو ب40 أوقية ذهبا. واستمر أبو بكر بعد ذلك في شراء العبيد والإماء المملوكين من المسلمين والمسلمات وعتقهم، ومنهم عامر بن فهيرة، وأم عبيس أو أم عميس، وزنيرة، وقد أصيب بصرها حين أعتقها، فقالت قريش: ما أذهب بصرها إلا اللات والعزى. فقالت: كذبوا، وبيت الله ما تضر اللات والعزى وما تنفعان. فرد الله بصرها، كما أعتق النهدية وبنتها، وابتاع جارية بني مؤمل وكانت مسلمة فأعتقها أيضا.